يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وقع في حكم من وقع في الكبائر تلالك وانجل لا يودك من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وهو مسلم هنا تلالك وانجل الله يكلك كلاش لاي زموت يمثل سرقة كذب تلالك وانجل بيبالو بنقرأ لاي لعنة ያለበት እርግማን ያለበት ለጀሃነም የተዛተ ጀነት አይገባም የተባለ ዱንያ ላይ ሐድ من حدود الله ካለበት ከባኢር ተብሎ ይገለጻል። ኢማሙ الذهبي رحمه الله الكبائر የሚል ኪታብ ጽፏል። እዛ ላይ እንደዛ አይነት ታሪፍ ያስቀምጣል። وعلى كل አንድ ሙስሊም ትላልቅ ወንጀል ላይ ወደቀ ምንድነው حكمه؟ قال ومن جملة اعتقاد أهل السنة والجماعة تكلك هنا كأهل السنة والجماعة امنة عنده أن جميع الذنوب كل منجلوج سوى الإشراك بالله تعالى كالله ما قرت وجه له كالله ما قرت بتاج له وانجل سوى الإشراك بالله كالله ما قرت وجه بمعنى ككفر كنفاق وجه مالتنا كشرك بتاج له وانجل باتك عليه أن جميع الذنوب كل منجلوج سوى الإشراك بالله تعالى كالله ما قرت بتاج له تمانين يوم منجلوج لا تخرج المسلم من دين الإسلام. عند المسلم كسلم إنها هيمانوت آوت أوم كافرة هنا بزا سراو سلس الرابطة إلا إن استحلها يان كبيرة يان ونجل حلال نبلو اسكالام من درس حلال نبلو كامن كسرة يكفرال تلك ونجل سلس الراسيون الله حرام يارقون حلال بأرقو سلاس سبي سلام منه إلا إن استحلها يكفر ما لذنا سواء فعلها مستحلا يمي كفروا حلال أرقوت زمسالي زموت حرام نو بالكتاب والسنة السوق حلال نبلو كتقبروا يكسلم الناي وطال أو اعتقد حلها دون أن يفعلها زموت حلال نبلو بياسب راسو يكفرال باي سرام زموت أو اعتقد يامنال كامنه حلها حلال نبلو دون أن يفعلها باي سراتم سلزي حلال حرام ما درك أكيدانه سو يؤذر يستوهم بزي وإنجل الله شيطان أساستوت وكذلك نفسيا تكتل لسراء شلال ربما يموت يتوب غدا أو بعد غد توبة بارقم الله توبة اللي يرق الله تشلال ويدا مولي كتاو اللي مراو شلال نقرقن حلال ما درقن ليلات أبي أوسمك باتنا. نعم لأنه عندئذ حلال نبلو سياسب ويدم أسبه بسرام ويدم بياسب النبايسرة يكون مكذبا بالكتاب ومكذبا بالرسول صلى الله عليه وسلم قرآن يسوى شنو ولا تقربوا الزنا يا الله السجن بتكاراني قرآن يسوى شنو ومكذبا بالرسول صلى الله عليه وسلم نبي يسوى شنو هي دمو راسو وذلك كفر بالكتاب والسنة والإجماع قرآن ما سواشت رسول عليه الصلاة والسلام من ما سواشت ما استبابل راسو كفر مستقل سلسرة ساون زمو سلسرة ساون ويدمو يان تلك وانجل سلسرة ساون حلال أرجو سلاسبنو. نعم سلازي وكل ما دون الشرك من الذنوب كشرك بتاج يالو ما نيوم وانجل سويو تزتوبت على فرالتال جهنم كجبا دنجت كجبا الله سايمرو كجبا أيكو يمزاوست بمعنى أي زوترم وكل ما دون الشرك من الذنوب كشرك بتاج ما نيوم وانجل لا يخلد صاحبها في نار جهنم إن دخلها جهنم لا بجبا عايز وترم يوطال يوم من الأيام بيونجلنا كرتكتو كما قال الله تعالى الله اندالو إن الله لا يغفر أشرك به الله ما يمرو فصم ما يمرو شرك سران سونو كفر
ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء كذابتاች ያለውን ወንጀል ለሻው ሰው ይምረዋል ያለ ተውበት ማለት ነው ተውበት ሳያደርግ አላህን ከተገናኘ አማ ተውበት አድርጎ አላህን ከተገናኘ ወንጀል የለበትም አጣይ من الذنب كمن لا ذنب له فنصت الآية هي قرآن አንቀጽ نص ነች መረጃ ነው على أن صاحب الذنوب يونجل بالبيت إلى مشيئة الله ودى الله مشيئة متقو جل وعلا إن شاء تعالى الله كفي له أملاك كفلده عفى عنه عفو لوال بمنه وكرمه بس أقاو بشروته وإن شاء كفلق دم الله أدخله نارا إساتي ياسقبوال بقدر ذنوبه بونجل يأكل يكويال الزوست ليطهره بها الاندياس أدا دنيا لاي توبة سلالة الرجال توبة وانجل ياتبال تلاقي مصيبة وجه نعم استغفار إيه نقول سارق الله انك تقناني بزا وانجل جهنم لا ينو متأداو ليطهره بها ثم يخرجه منها كذاك إساتي وطال الله يصوت طوال بشفاعة الشافعين بأمال جج ملجأ وكذلك برحمته صفي به نزمته بتوحيده بسبب توحيده توحيد سلاله فيدخل الجنة جنة قبل بجرش عليه لا يدخل الجنة إلا نفس مسلمنا كسلمنا على التامنو صاحب الكبيرة تلك وانجل سروا كسلمنا بايوتانو على التامنانو جنة ميقبا بجرش عليه نعم الله جل وعلا تلالك وانجل يسروت الراس مسلم بلو صيموت الإيمان عند الله تقصوال وقد سمى الله في كتابه الله بكتابه لاي سيموال سمسطوال بعد الكبائر تلالك وانجل يسرو سووچن كالقتل مسلم بلو معنا كالقتل سوي قدله تلك وانجل والبغي دنبر مالف وأثبت الإيمان لأصحابها لا سووچو سول لقدلوت دنبر لالفو سووچ إيمان مؤمن عندهن تقصوال دين إيماناتو دكاما عندهن يتقصوا الله وأثبت الإيمان لأصحابها فهم مؤمنون بإيمانهم الناس مؤمن بالالو بأمنتاتشو لباتشو استبالو أمنت فاسقون بمعصيتهم بزا وانجل سلسرو دمو فساق بالالو فاسقو جناتشو الخارجين عن طاعة الله الله زازي وطو أمس أنيا مؤمن أمس أنيا وانجل أنيا مسلم أمس أنيا إيمان مؤمن بالال مالانو فهم مؤمنون بإيمان مؤمناتشو بل لا دمو فاسقون بمعصيتهم بوانجلاتشو دمو أمس أنيا بالال قال تعالى يا أيها الذين آمنوا أن أنت أمناتشو سوچوي كتب عليكم القصاص بأن أنت لاي قدها تترقوال القصاص بكلا مالتنا في القتلى قدية لي عند سوكا قدل يقدلال قصاصنا فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم دنبر اللي فباتشو نكال بزاولك دنبر اللي فبت عافو بالتلوغن اسو يتشالنا فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين إلى الله كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر عندك شوايا ونسو سون بقتل قدايو يقدلال بجوا شوا كونه قدايو يقدلال نعم عندك شوا بارك قدله أي قدله ما لنا مفهوم الآية الحر بالحر شوا بجوا شوا قدله شوا يقدلال يا بقدله ملكه العبد بالعبد بارة بباريا والأنثى بالأنثى سيت بسيت أنا سيت قدلت راسها تقدلات ياكي سيت بارم بتون هرم بتون يقدلت شوا أمسايا كونه معنا إيه قرآن أنكس بليلا أنكس سورة المائدة لاي بالو تنسخوا للا العلماء نعم وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس نفس بنفسنا مسلم سيتم يقدل قدايو سيتم وندمي هون سيتم هون يقدل على قدايو نعم مسلم حتى مسلم يسكون دراسات وندا يلمنه فمن عفي له من أخيه كوندمو عافو يتدرج لت أكل
ለምሳሌ ሟቹ አካል ሊሞት አካባቢ ለገዳዩ አፉ ሊል ይችላል ወይ ደግሞ ከሞተ በኋላ ወረሳ የተገዳይ ቤተሰብ ለገዳዩ አፉ ሊሉ ይችላሉ ካሳን ምን ፈልጉ አንገልህም ግን ካሳው ተከፍለናል ሊሉ ይችላሉ ይሄ ቀትል عمد هم بلو مقدرنا بس مقدر لا ነው من قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية كاسا له نزع يوطال باريا بس اما بأونت هم بلو قدرنا من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما تلك زاچانو ነገር ግን ከገደለ ይገደላል ነው نعم لا يحل دم امرئ مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وإني رسول الله إلا بإحدى ثلاث النفس بالنفس نفس بنفس فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بمعروف عفوك على بوالا بملكام مكة اللبت كاسبولو مكة اللبت وغنزبون إنجي زاري أمتاني عفو بيا اللون الذي أمام مناجك اللبتم እነዛም ገዳይ ቤተሰቦች ወአዳኡ ኢለይሂ በኢህሳን መልካም ቶሎ መክፈል አለባቸው ማዘግየት አለባቸው ይሄም ደግሞ ቀስ ብሎ በረጋታ መፈለግ አለበት ገንዘቡን نعم الله شاهد فأثبت تعالى الإيمان للقاتل والمقتول من أخيه عليه فمن عفي له من أخيه تقدايون يقداي وندم درجة الله فأثبت تعالى الإيمان للقاتل والمقتول من المؤمنين قدايم تقدايم مؤمن لاجو ربما لك قاددلو يشلالو كو عندك ارموت ليون يشلال إذا التقى المسلمان بسيفيهما والقاتل والمقتول في النار ولت مسلموج سيف كتماززو ولتوم جهنم ناچو تبلوال بمعنى هي زاچانو እንጂ ከእስልምና ይወጣሉ ማለት አይደለም አላ ኩልን قدايم تقدايم አማኝ እንደሆኑ አላህ ጸደቀ وأثبت لهم أخوة الإيمان إيمان وندم ماكنتهم أسقينتال حتى للا قرآن لاي وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا ولدت مسلمون بقدادلوا مؤمنون على الله فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فأت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة مؤمنون وندم ما فينا بلو زقا قدايم تقدايم الشاهد إيه لمندنه إيه عقيدة ممار ما من يسفلقوا هناك فرقة وچالو مثل الخوارج والمعتزلة معتزلة أنا خوارج مبالو قالوا أن صاحب الكبيرة تلالك وانجل سراسو صوني قد زموت سراسو كافر قالوا خوارج يكفرون بالكبائر جهنم قبال لي زوتر قالوا معتزلة لما مسلم ما نلم مؤمن ما نلم كافر ما نلم بين المنزلتين كموتكن جهنم نون ميلوس أهل السنة لا يكفرون أهل القبلة بذنب ارتكبه دون الشرك ما لم يستحله أهل السنة وده قبلة زورون ميسكدين سو يكفرون الله يكفرون بشرك نواقض الإسلام من بالو قالوا إن سون كتكبرون ومكفرون بشروطه وضوابطه نعم ولا منافاة بين إطلاق الفسق على العمل من قال رحمه الله ولا منافاة أي قاجم بين إطلاق الفسق فاسق مالذ بلو مسيمون سويون سلالك ونجل سلسرة على العمل بسرة وسرة أو عامله ويسراون على العمل سراون فسق وسراون أو عامله سويهم سريوم فاسق نبلو مسيمون وتسمية العامل سريون مسلما مالت أيقاج مسلمون أمسأنيا مؤمنون أمسأنيا مالت الجلالنا وجيران الأحكام المسلمين عليه مسلمون حقوقات سويوا لاي ما سفروا مسلمنا لمسلمون يالاتشو ينوروال بمسلمون يالباتشو ينوربتال فاسق هو راسه هي أيقاج ماله ولا فرق ولا منافاة بين إطلاق الفسق على العمل أو عامله وتسمية العامل سريون مسيم مسلما وجيران أحكام المسلمين عليه وقصة صحابي عبد الله بن حمار عبد الله حمار التي رواها البخاري في صحيحه أن قصة اللي وقصة صحابي يا صحابة
عبد الله حمار بالا رضي الله تعالى عنه التي رواها البخاري إمام البخاري يزقبوا في صحيحه غاية في توضيح ذلك يزدي نقر مابريانا تلك مابريانا عند سو تلك وانجل سلسرى بجا كسلمنا عندما يوطا مؤمن مهن اندميشل غاية عافد الرسل في توضيح ذلك هي مابرار علي حيث من دنو نيتاو كيساو أن عبد الله حمار من بال صحابة شرب خمر أسكاري متى تتتح فجيء به إزوت متو إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أحد الصحابة رضي الله عنهم أن صحابة من ألوهن خمر يتتاون سو لعنه الله يرقمه كالله رحمة راكالو إن يسكرون سو مالتنا ما أكثر ما يؤتى به سنتين يتتاوه سنتين يسكروا بلو الله يرقمان أوردبت نبياتين صلى الله عليه وسلم فقال من ألوت لا تلعنه إن لا ترقمه ألوت لمن مؤمن نوع مؤمن مرقم يتكلم لعن المؤمن كقتله مسلم مرقم مسلم سنون يكونه الترجمة يا رس لا تلعنه فإنه يحب الله ورسوله السوق الله أننا نبيون يودال أي مؤمن نو أنا سو مؤمن منو وانجلني اليون كلال هي معروف من هذا فلم يخرج من الإسلام على التام على صوت رسول الله عليه الصلاة والسلام كسلمنا بمجرد هذه الكبيرة إن تلك وانجل قف خمر أم الخبائث يقشاشو جنو إنها تبالي جن سلطة التابجة كسلمنا على صوت رسول الله عليه الصلاة والسلام إنما الناس التامنوا بل قد أثبت له الإيمان إيمان دالو إن دوم الله أن نبي دم يودني الرقاقتوس شيطان نفسي يالك كتلك الأندان دي الإيمان يزيد وينقص ما تكوي هنا مع وقوعه في هذه الكبيرة كذي تلك وانجل لاي كمودك أوقع سلزي عند تلك وانجل سلسر عند مسلم كافر يبالمنا وبيان ذلك يزين قر ما أبرار دمه أن كل من الكفر والفسق والظلم والفسوق والنفاق جاءت في نصوص الشرع على قسمين إيه دمو ميهونو مجنو عندنا دمو فسق نو كفر نو نفقنا نو شرك نو تبلو عليكو عندنا تلالك وانجلوچن ነገር ግን ይሄ እንዴት ነው የሚብራራው በያኑ ذلك ان كل من الكفر ያንዳንዱ ኩፍር የተባለው ሽርክ የተባለው ظلم بدل كف كدت شرك ظلم بدل والفسوق امس والنفاق እነዚህ አምስቱ ትላልቅ ወንጀሎች جاءت في نصوص الشرع بشريعه መረጃዎች መጥቷል على قسمين በሁለት ይከፈላሉ اكبر واصغر نعم كفر በሁለት ይከፈላል ትልቁ ኩፍርና ትንሹ ኩፍር شرك من نزاو ظلم من نزاو بدل فسق من نزاو نفاقم تلقونا تنشو نفاق يبالال تلقو كتباله ككفرم كشركم كظلمم كفسقم كنفاقم يخرج من الملة كسلمنا يوتال تلقو كفر تلقو شرك تلقو ظلم تلقو فسق تلقو نفاق لمنافته أصل الدين بالكلية مولو بمولو يدين مسألة سلم يتصرف مولو بمولو عند سو تلكون شرك تلكون كفر تلكون نفاق تلكون بدل كاسغنيه ايمان لبولا يكرم طرق بولا يوتال ሁለተኛው ደግሞ ينافي كمال الايمان የኢማን ሙሉነት ነው የሚጻረረው ሙሉም እንዳይሆን ነው የሚያደርገው ولا يخرج صاحبه من ሰውየው ግን ከኢማን አይወጣም ከኢማን ዳኢራ ኢማን ይደክማል ይጨምራል ብለናል نعم اضعف الايمان وليس وراء ذلك حبة خردل من الإيمان بلنا وهذا تقسيم للسلف رضي الله عنهم إيه كففل سلف وجاي نبرنا كفر بولت مكفلات وشرك إلى آخره وهذا تقسيم للسلف رضي الله عنهم فقد أثبت حبر الأمة يا أمة وبحر يا أمة ورحب يا أمة وليق بروفيسور تبالو ترجمان القرآن يقرأ المفسر تباله ابن عباس رضي الله عنهما أن هناك كفرا دون كفر زبوت عليه كفر الله ككفر بتاچم ياله كفر الله تلو كفر يالونا وظلما دون ظلم بدل الله كذا بتاچ ياله بدل الله وفسوقا دون فسوق امصم الله كذا كامص بتاچ ليله امص الله انس ياله ونفاقا دون نفاق لمثال رسول عليه الصلاه والسلام يمنافق بحري تكسو
በእነዚህ ሁሉ ባህሪ የተገለጸ ሙናፊቅ ነው خالص ንጹህ ሙናፊቅ ነው አለ ይሄ ኒፋቅ አማሊ ነው ትንሹ ኒፋቅ ነው ከእስልምና የሚያወጣው ኒፋቅ የታወቀ ነው አላህን መጥላት ነብዩን መጥላት እስልምና መጥላት ካፊሮች መውደድ እስልምና ሲረዳ መከፋት ካፊሮች በላይ ሲሆኑ መደሰት እነዛ ነገር ከሙእሚን ጋር አይገኝም ከአንድ ሙስሊም አይመጣም ይሄ ግን መዋሸት አንዳንድ ሸይጣን ተዘዞ ነፍስያን ተከትሎ መዋሸት ለድጋ ብሎ መዋሸት ይሄ ንፍቅና ነው ነገር ግን ከእስልምና አያወጣውም فالله تعالى سمى من دعا غيره كافرا ومشركا والظالما نجرجن كالله وجه ملمن شرك الأكبر كفر الأكبر ظلم الأكبر يسر راسه الله كافر بالوطن فالله تعالى الله سمى من دعا غيره كافرا ومشركا والظالما قال تعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر يميل منك الله قال إلى أملاك لا برهان له به من رجاء بل لو نقر الله من رجاء لا ورد من لملك وأنزل الله بها من سلطان فإنما حسابه عند ربه يسوي يوم مرمر جيت وزندنه إنه لا يفلح الكافرون كافرون على جوك الله وجه منن وقال تعالى قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا الله وجه ملمن شرك على الله ولا أشرك من دعا غير الله فقد أشرك بالله مالتنا بلا جو إني ألم منم كسوج بس لا منم على قرم سميتشان ملمنه وقال تعالى ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك إن دات لمن إن دات ماسن كالله وجه يما يتكمهن بتدمنه ولا يضرك ما يقداهن بالتو فإن فعلت بملك سره فإنك إذا من الظالمين كبداوج بدل ظلم الأكبر إن الشرك لظلم عظيم كالله وجه ملمن الله الشرك على كفر على ظلم على قال الله تعالى وذلك فسق من الزوج تلك فسق الله إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه فسق زي بوتالي تلك فسق نو إيمان ما أسكر فسق نو إبليس فسق إلا إبليس سكر كان من الجن كجن نبر الله ملائكة إلا آدم سجود ديارك وازو نبر إبليس مبياله ففسق عن أمر ربه كجيت أو تزاز أي خرج عن الإسلام فسق زي بوتالي فسق الأكبر نو فهذا الكفر الأكبر إيه هون يتكسناتشو أدلة فهذا في الكفر الأكبر بتلقوا كفر لا يمثل والشرك الأكبر بتلقوا شرك لا والظلم الأكبر بتلقوا بدل لا والفسق الأكبر إبليس فسق يتلقوا أكبر الذي لا يجتمع معه إيماننا إن زانت تلالك شرك كفر نفاق ظلم أي سبب بأند لبلا عنده كمتا ليلاو يهدال ضدان ተቃራኒ ናቸው ከኢማን ጋር ነገር ግን ትንሹ አለ ኩፍር አስገር የሚባል አለ ለምሳሌ الله من عليه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون الله بورد وجه ورد سو كافرنا الله بورد وجه فرده بداي ነው الله بورد فرد فرده فاسق ነው አለ እዚህ ቦታ ላይ አንድ ሰው ዳኛ ሆኖ ከአላህ በወረደ ውጭ ከፈረደ በዲሞክራሲ በሾንጎ በገዳ በአጠቃላይ ከአላህ ከኪታብ ሱና ውጭ ከፈረደ ሽርክ አስገር ነው اللهم ነገር ግን በሚፈርድበት ሰዓት ላይ በሸሪዓ መፍረድ እና በዚህ ገዳ ሲስተም በዲሞክራሲ መፍረድ ችግር የለም ወይ ደግሞ ይሄ የተሻለ ነው በሸሪዓ ከመፍረድ ይሄ ዲሞክራሲ የተሻለ ነው ይቻላል በላጭ ነው ብሎ አስቦ ኮነ ወይ ደግሞ ሸሪዓ በዚህ ዘመን አይሆንም እያለ በዚህ አይነት አመለካከት ከፈረደ ትልቁ ኩፍር ነው ትልቁ በደል ነው ትልቁ ፍስቅ ነው ነገር ግን ሙስሊም እንደዚህ አይልም ሸሪዓ ሐቅ ነው ጥሩ ነው አድል ነው ፍትህ ነው የአላህ ኪታብ የአላህ ሱና የረሱል ሐዲስ በፈረድ ግድ ነው ነገር ግን ዱንያ ነው ሀገራችን እናምን ለጉቦ ለዱንያ ለኪሱ ብሎ ለስሜቱ ብሎ አላህ ባወረደው ውጭ ከፈረደ በዳይ ይሆናል ፋሲቅ ይሆናል ግን ሙስሊም ነው እዚህ ጋር አስገር ተባለው ነገር ግን ተክፊሪዮች አልኸዋሪጅ ይሄን ቁርአን በመመዘዝ ነው ሙስሊሞችን ሁሉንም የሚያከፍሩት وقال تعالى إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا نزا يتيم ገንዘብ የሚበሉ ሰዎች በበደል እሳት ነው የሚበሉት በሆዳቸው إنما يأكلون في بطونهم نارا
وسيصلون سعيرا تنكلكاي جهنم يقبالو يتيم ገንዘብ ይበላ ካፊሩን አልማት አይደለም ይሄ ዛቻ ነው ظلم الأصغر وقال تعالى وكذلك وقال صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم بلوان سباب المسلم فسوق مسلم مسدب عمز ነው ይሄ عمز ከእስልምና ያወጣ ማን ሰው ሙስሊም ከሰደበክ ካፊር ነው ማለት አይደለም فسق ነው فسق الأصغر ففسق على امر ربي تبالو ግን ኢብሊስ ትልቁ ፍስቅ ነው ከእስልምና የሚያወጣ وقتاله كفر مسلم መግደል ደግሞ ክደት ነው እዛ ላይ فاولئك هم الكافرون هذا لما نعم انه لا يفلح الكافرون يتبالو كافرون يتبالو እና እዚህ ቦታ ላይ ኩፍር የተባለ አንድ አይደለም ሲጀመር አልኩፍር ሲባል አልማዕሪፋ ከገባበት የታወቀ ኩፍር ነው ከእስልምና የሚያወጣ كفر سيبال دمو نكرة كهونة نعم أصغرنا وزيبوت عليه مانه وقتاله كفر وقال عليه الصلاة والسلام من حلف بغير الله فقد كفر أو أشرك كالله وجمع سو من حلف بغير الله فقد كفر أي كفر دون أصغر كفر الأصغر أو أشرك شرك أصغر هي راسو لما الله سيمل بوشت سيملو يملال ግን አልከሶ ቃጥባሪ ሸይኽና ሁሴን ቢሲባል የሚለጎም ከሆነ ወይ ሐቁን የሚናገር ከሆነ ይሄ ከእስልምና ሊያወጣው ይችላል نعم ከሙስሊም አይገኝም ይሄ አንዳንድ አሉ ጁሃሎች ከእስልምና በዚህ ሊወጡ ይችላሉ فهذا في الكفر الأصغر አሁን እነዚህ አድላዎች በትንሹ ኩፍር والشرك በሽንቱ ሽርክ أصغر والظلم الأصغر والفسق الأصغر በዚህ ነው የሚፈሰሩት وهذا يجتمع معه الإيمان إيه كفر إيه شرك إيه ظلم كإيمان جاي سبال تنشو سلهنا كما نص على ذلك الكتاب والسنة نداينه بقرآن بحديث نداينه وأجمع عليه السلف الأمة رضي الله تعالى عنهم سلفوا جنة تسماموت وهو ينقص الإيمان إيمان يقوى الدلال وينافي كماله إيمان ملنت يساررال إنجي إيمان مولو بمولو دمطماتون آيات أفهم الله جل وعلا نعم إيمان أرجن إيمانات جنن يملالن نعم سبحانك وبحمدك الله سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك إن شاء الله بكانل بكتا يوصل صحابة النالن وبالله التوفيق وجزاكم الله خير